Climatiseur نا اليوم ميديا، الغاز نتاعو R22. Normalement ياكل هنا، شوفوها R22 810 غرام R22، هاي شي واضح مليح. هو فارغ من الغاز باش نعملو له vide بال pompe. عندنا بومب لهنا وعندنا mano étanche، بالطبيعة mano تاعنا Ecofreeze واضحة. هاني ال pression في ال zéro، يلزمها في ال vide تطيح في ال moins، توصلنا لل moins un، في ال zéro تطيح لل moins un باش نبدو العملية نتاعنا ان شاء الله. نركبو ال mano، نخدمو البومب، نحلو ال mano نتاعنا باش نبدو عملية ال vide ان شاء الله. ايوا قلنا سابقا انه ال vide يلزم من ال zéro يطيح لل moins un. احنا توا بالبومب هذه غيرنا ال circuit نتاعنا، وصلنا لل moins un، normalement vide صحيح. تو باش نسكرو ال mano وباش نقصو البومب ونشوفو ال circuit نتاعنا، نستنوه 2 minutes ونشوفوه l'aiguille هذيك تتحرك ولا تقعد في ال moins un، باش نتأكدو من سلامة ان ال circuit étanche. تو رجعنا تقريبا بعد 3 دقائق باش نشوفو عملية ال vide نتاعنا وال circuit étanche ولا لا. ها وين normalement étanche، l'aiguille راكحة في ال moins un، ال circuit تاعنا مريقل. باهي تو ننتقلو لمرحلة ال charge. احنا باش نشارجو بال Ecofreeze، انا هنا bouteille Ecofreeze عمل R22 Eco 22، Eco 22 لهنا. ماشي واضحة، لحظة. عن ال bouteille هذه Eco 22، Eco 22 هاني واضحة ديال عند رسول الله، 400 غرام Eco 22، Eco 22 تعوض 960 غرام R22. نحنا نستحقو في ال climatiseur هذا كيما قلنا 810 غرام. به normalement نستحقو من 400 غرام 335 غرام، هذا واضح. نبدا عملية ال charge نتاعنا بال Ecofreeze Eco 22، charge اقتصادي. الحقيقة جربته ممتاز جدا، وباش نجربوه مع بعضنا. نبدا عملية ال charge تو باش نحلو ال mano. باش نقيسو l'ampérage نتاع ال climatiseur، نشوفو ال compresseur نتاعنا قداش يكونسومي من امبير. باهي بالنسبة لل climatiseur هذا normalement 4.7، هاي هنا 4.7 امبير. باهي باش نشوفوها نحنا تو بال Eco 22 قداش من ampère. Déjà هاي عندنا ال pince راكبة، normalement يكونسومي في 3.3 امبير، معناها ما يكونسوميش جملة 3.3 امبير. باش نقرا تو ال pression تاعنا ال mano هنا Ecofreeze انا 4 bars l'échelle بالاكحل، وعندنا ال température راني في 10 l'échelle بالاخضر 10 degrés Celsius. Normalement pression مريقلة ان شاء الله.